السلام عليكم حجية. اليوم جيت افطر يمكم حجية، سمعت عندكم اكل طيب. تفضل تفضل استاذ. ابو نورة جاك خطار. يا اهلا وسهلا باستاذ سامي، شلونك؟ شلون صحتك؟ استاذ سمعنا موال قبل اذان الافطار. اي حاضر ان شاء الله. دين الله يا الولد يا ابني، دين الله عدوك عليل وساكن الجول. ضرب مدفع الافطار. اختصر الموال يمه، ترى ما عندي فايدة بقرار 1441. رمضان شهر الخير، بس اذا عندكم مطرب على السفرة لازم سماعات بالاذن.